السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله رمضانكم مبروك وفطوركم صحة وباش ما تمنيتو إن شاء الله في هذا رمضان. اليوم إن شاء الله جينا بواحد الرشمة. كانت عندي طلب ديال واحد السيدة غادي نخدمها في هاد الثوب بحال اللي كتشوفوا اللون ديالو داك الغوز كاشير. بحال دائما انا دائما تندير واحد ليسي قبل ما نخدم، فجربت فيه لي كولور. شوفوا لي كولور اللي عجبوني. بون جربت ليها حتى الا بغات زعما ندخلو غير الميم كولور بلا ما ندخلو الفيغ، مي هي الا بريفيري اننا ندخلو الفيغ باش يخرج شي شويه رشمه. بحال اللي وريتكم تنقول لكم انا دائما باللي الرشمه ماشي ضروري غادي نرتبط بلي كولور. هانتوما شوفوا الوريقات كيفاش جاو بالميم كولور، زعما كاين اللي كيبغي ما يخرجش بزاف على الالوان، حتى هما جاو زوينين. فاليوم ان شاء الله غادي تخدموا معايا هاد الرشيمه في هاد القفطان. مباشره غنبداو ان شاء الله. انا جبت من هنا عندي واحد لاسيت، واحد الطبسيل، لحقاش بغيت نقول نتوما بغيت نخلط واحد اللون بحال الغوز ديال رايبي. غادي ناخذ الغوز ديالي اللي هو الماجنتا 4403. قبل ما نديرو غندير شي شويه ديال الابيض، ربعة آلاف وربعمية. فوالا، وغادي نزيد فيه واحد شويه ديال غوز ماجنتا. غادي نخلط هاد جوج لوينات باش نحصل على داك الغوز بحال ديال رايبي. ديك الساعه تبقاو تزيدوا على حسب درجه ديال اللون اللي بغيتو، واش فاتح اكثر اولا غارق اكثر. بغيتو غارق اكثر غادي تزيدوا الغوز، بغيتو فاتح اكثر غتزيدوا الابيض. فوالا، انا هذا اللون مزيان عجبني. غنحاول نخلطو مزيان باش ما يندمج الغوز مع الابيض، ما يبقاش يكون عندي واحد الخطيطات اللي كيبانوا في بحال هكذا، ما عرفتش كيبانوا مزيان ولا ما تيبانوش. فوالا، وغادي نقولوا بسم الله. انا غادي نحاول نبدا معكم الورده، ومن بعد ان شاء الله غادي نرجعوا للوريقات. فبهاد الغوز هذا غادي نبدا نحللو في هاد الورده الاولى الصغيره. نتمنى يكون واضح. بون عندنا هاد الورده هذه الصغيره هذه هي اللي غنبداو بها ان شاء الله. نشوفوا هاد لابيطال هاد الاولى هذه كتبان لينا تحت من البيطال ديال الورقه ديال الورده الاخرى، يعني هاد الورده الثانيه طالعه فوق هذه واحد شي شويه هنايا. سو كيفي غادي نديروا اللون ديال الغوز. نورمالمون الغوز هذا اللي خلطنا، انا غنحيد شويه من هذا البانسو باش ما نضيعوش، مي ما غاديش نخدم بهذا البانسو. فوالا، نعاود نشلو لان كنت خدمت به واحد الصباغه وجات عندي واحد لا كليونط بقيت كنهضر معاها ونسيت ما غسلتش البانسو، فشد ليا اللون شي شويه. هانتوما بحال كتشوفوا، لكن راه ملي كنغسلو راه كيولي رطب. بون غادي نديرو هاد الغوز هكذا في الوسط ديال البيطال. فوالا، انا غادي ندير الظل بالقرونه.
وغادي ندير الضوء بالابيض. ثم غادي ناخذ نشوف واحد البانسو. هذا البانسو ديالي الصغير اللي مقطعاه تيعاوني بزاف في هاد الاماكن الضيقه، فهو اللي غادي نخدم به. بون غادي ناخذ الظل، يعني ناخذ الكغونه ديالي ونحدد به، يعني هنا هاد البلاصه هادي المحاذيه مع هنا حتى لهنا، حتى للحد ديال هادي فوالا. وهاد البلاصه هادي اللي عندي هنا من التحت ديال الورده الاخرى ونخلطهم. تيعطي واحد اللون، واحد التمازج غزال كغونا مع هاد الغوز فوالا. ومن هنا كذلك ومثال فوالا. نمسح بانسو ديالي ونجيب الضوء. بون فين غندير الضوء؟ غندير الضوء في هاد هنا. هي نورمالمون كان خاصني نكون خدمت الوريقات وهنا فوالا. بون دابا فين غادي نجرو هاد البيطال كتبان مقلوبه، كتبان بحال لا بومبي من هاد الجهه. فشنو غادي ندير؟ عندي بحال نقسم هاد الورده للنص، عندي هاد الوسط هذا هو اللي غادي نبدا نجر الابيض، يعني غنجرو في هاد الاتجاه. نزيد شي شويه وهنا عاوتاني غادي نجرو في نفس الاتجاه. فوالا الا لاحظتوا غتبان لكم بحال راها بومبي. ثم ندوزو للدوزيام بيتال. اجي نخدمو هاد لا بيتال. فين عندنا الظل؟ الظل عندنا هنا في هاد المحاذاه هادي، يعني في الجدر ديال البيتال هنا وتحت من هادي هكذا ياك. البيتال عندي دايره هكا، يعني غادي نجر في هذا الاتجاه فوالا. غادي نجيب الغوز ديالي ونكمل الاول لا بيتال ديالي بلا ما نوصل حتى للاخر، حيت الاخر غيكون عندي فيه الضوء. فوالا هذه البنات سميتها الخطفه. ملي كنجرو هكذا اللون بهذه الطريقه تيتسمى الخطفه، ملي كنجروه بحركه دائريه بحال هكا تيتسمى تمازج. ثم غادي ناخذ الضوء وغادي نطبقوه في الراس ديال البيتال هنا
فوالا. وغادي نجروه لعند الغوز. فوالا غادي نستمروا. غادي نخدموا دابا هاد البيطال هادي. الا لاحظتوا اجي نخدموا بعدا هاد البيطال هادي، عاد نرجعوا لهادي. هاد البيطال هادي غنخدموها على جوج ديال المراحل. غتقولوا لي كيفاش؟ غادي نخدموا هاد الجهه هي الاولى اللي هي الجدر فونسي حتى لهاد الخطيط هذا اللي كيبان لينا، ها هو. ثم غنزيد الغوز اللي هو اللون ديال البيطال، والبيض ديال الضو، ونجرو بحال غنجرو عاوتاني لعند النص، يعني بحال هكا نصف دائريه. فوالا. غتقولوا لي علاش ما خدمناش هاد الجهه؟ هاد الجهه كتبان بحال راه البيطال وتقلبات زعما لهاد الجهه. فكيفاش غادي نخدموها؟ غادي نديرو لا كولور ديال لاغوز اللي اختارينا، وغادي نديرو الضو من هاد الجهه حتى لهاد الخط هذا، هكذا. و بيان سور من هاد الجهه فوالا. ونمزجوه شي شويه. فوالا شوفوا دابا كيفاش كتبان لكم البنات البيطال. نجيو هاد البلاصه، هاد الكرونه هذا نزيدو نخليوش كيبان هكاك. فوالا اجيو دابا ندوزو لهاد البيطال هاد لابارتي هادي كتكون بحال بومبي، بحال مبوقه. فكيفاش غادي نخدموها حتى هي؟ غادي نديرو لا كولور ديالنا. شوفوا غندير لا كولور مي غنخلي هاد الوسط هذا هنا غنخليه ما نصبغوش. فوالا غادي ندير الظل اللي غيكون هنا، يعني جدر هادي مع جدر ديال هادي غيكونوا مضلين. ها هو. ومن هنا من تحت القلبه ديال البيطال وغادي نجيو حتى لهاد الوسط وغنديروه بالابيض. هنا غنديروه ابيض باش يبين لينا هذاك البومبي. غنجيبو هاد الغوز غنعاودو به هنا لحد تقريبا هنا. عندي الصباغه كثيره
حيت هذاك البيض تخلط ليا في وسط الكغونه ولا تيبان غوز. غنحاول نخليها شي شويه حتى تنشف، ولا نبقى ندير هكذا حتى نحيد داك ليكسي ديال الصباغه، ونعاود هنا بالابيض. فوالا غنخليها تنشف شي شويه ونرجع نميلونجي الجناب، ما بغيتش نكتر. وندوزو القلبه ديالها لهاد القلبه هادي. نورمالمون عندنا اللون ديال هو الغوز ديال لون الورده، وديما تنقول لكم القلبه راه ماشي كتكون كلها بيضه، تيكون فيها تيبان اللون ديال الورده. ثم غادي ناخذ الابيض ديالي وغادي ندير به لحد من هنا ومن هنا. فوالا غنحاولوا نفينيوها من هنا وتجي بوينتو. فوالا ثم غادي ندير هاد البيطال هذه الخلانيه هنايا حتى هي بنفس الشيء، يعني غندير الغوز هكذا غادي ندير الظل هنا تحت هاد القليبه وهنا في الجدر. وغنهبطو هنا واحد شويه لان القلبه ديال هاد البيطال اللي على اليسار طالعه فوق ديال اليمين. ونجيب الضو ونحطو هنا الوسط. غنمسح بانسو ديالي مزيان ونبين هاد الظل اللي عندي هنا الفوق. فوالا ثم غندوزو نخدمو القلبه هذه، راه القلبه ديال هاد البيطال هذه، يعني غنديروا لها اللون وندير لها الضوء من هنا ومن هنا. غادي نقص شويه الصباغه في بانسو وغادي نحاول نخلط شي شويه، ما نخليش هذاك الحد كيبان.
فوالا. هنا غادي نبين هاد الحد هذا هكذا. شوفوا شحال ديال الصبغه، ابان واحد شويه باش ندير هنا واحد الحاجز هنايا، هي شويه. فوالا نكملوا نديروا هاد لابارتي هنايا، هاد الفوقانيه اللون ديال الورده، و الجدر القلب، هذا القلب ديال الورده. هنا هكذا بشي واحد شويه. نشوف الصباغه غتغلبني نقص منها. ثم الابيض غندير هذوك لي فيرغول ديال لي بيتال فوقانيين. هنا هنا الجهه الاخرى. هنا ثم هنايا عاوتاني غنديرو لا ميم شوز هكذا، وناخد شي شويه ديال الكرونه ندير به هاد القليب الدخلاني بصح بانسو ديالي، ونجيب الابيض وندير به هاد لي بيتال، تبان لها بيتال. نقدر مثلا نزيد هنايا بيتالات واحد اخرين، دي فيرغول. وها حنا كملنا الورده ديالنا الاولى. بون قبل ما نكملوا الوردات الثانيين بغيت نحاول ما يجيش الفيديو طويل، لذلك غادي نقسموه ان شاء الله للمراحل. انا غادي نشلل هذا البانسو ديالي وغادي نجيب باش نخدم الاوراق. غادي نخدم بالصفر هو، وغادي نخدم بالابيض اولا نخدم بالصفر ونخدم بالبيستاش، ونخدم بالخضر زيتي. غنستعمل هنا 4419، ممكن تستعملوا 4418. ها هي. وغادي نخدم هاد الوريقات الصغيورين، غنخدموهم بحال اللي خدمنا داك النهار تمازج الالوان. يعني غندير الفوق ديالهم كلير، انا غنخدم بلا ما ندير اون باز بلونش.
فوالا خضر، ثم الزيتي، فوالا غنستعمر. صفر، بيستاش، وزيتي. الا بغيتو البنات تخدموا هذا الرشمه، من الافضل تخدموا الوريقات كاملين عاد تبداو في الوريضات. فوالا بون انا غادي نستمر بنفس الطريقه بهاد الوريضات، عفوا في هاد الوريقات الصغيورين، في حين هاد الوريقات الكبار غادي ندير ليهم الخدمه ديال النص نص. غنستعمل فيهم صباغه ديال الزيتيه رقم 4418. غندير الصفر، شوفوا الصفر غيكون في الضوء من هاد الجهه هنا، حيت غيكون الظل هنا تحت الورده، فهنا غندير الضوء وهنا غندير الضوء. نفس الشيء هنا غيكون ظل، يعني هنا غيكون ضوء وهنا غيكون ضوء. ثم غادي ناخذ الخضر الزيتي ديالي الغالق، غنحدد النصف وغادي نجر في الاتجاه الاعلى. واكيد هاد البلاصه اللي كتكون تحت من لي بيطال الاخرين دائما خاصها تكون باللون المغلوق هكذا. هنا وهذه تحت منها ونجر. فوالا هنا غنزيد واحد شويه الصفر، نفس الشيء غنديرو في الدوزيام فوي ديال الشجيره. وهنايا هاد البلاصه اللي داخله دائما البنات حافظوا على الاتجاه، الله يعطيكم الستر فين كتجروا البانسو. شوفوا هنا غنخدم بشويه لان نورمالمون كان خاصني ندير الورقه هي الاولى عاد نخدم فوق منها الورده باش ما تعذبنيش.
ولكن مادام بديت بالوردة ما كاين باس، غير نخدم بحذر. نقدر نخليها هكذا ونقدر نزيد فيها البيض. انا غادي نستمر ان شاء الله بهذه الطريقه، غادي نخدم الوريقات كاملين، ونخدم الوريقات لهذا الشكل وبهذا الشكل. نخدم هذا البوطون دو روز معاكم باش لي زوطخ بوطون نخدمهم بوحديتي، ونرجع باش نكمل معاكم الوريدات وهذا الغوبون في فيديو واحد اخر باش ما يجيش الفيديو طويل. بون غادي نخدموا هاد البوطون دو روز. غنحيد هاد لي كولور ديال الوراق ونجيب الغوز ديالي. بون هنايا عاوتاني غادي نديرو لا ميم شوز. الغوز هنا انا غنحاول نخدمهم كاملين في مره، وهنا وهنا وهنا. ثم غادي نجيب اللون الغالق، غادي نديرو هنا في الجدر ونجرو. هنا غادي نديرو في الجدر ونجيبو مع في المحاذاة ديالها ونجر. هنا في الجدر ونجيبو مع هذا المحاذاة حتى هو ونجر. وغنجيب الضو اللي غيكون في هذا الجنيب وفي هذا الجنيب، وفي هذه الوسطانية من الجوانب الاثنين معا، وفي الراس ديال هاد البيطال هادي. غادي نحاول ناخذ البانسو رقيق غندير به هنا في هاد البلاصه هادي، يعني ديال هذيك البيطال التحتانيه، ونمسحو ونجر. نزيد هنايا البيض فوق من هادي وفوق من هادي، غنجرو وهنا لي بوطون دو روز خدمناهم البنات مع بعضياتنا. غنزيد هنايا واحد شويه ديال البيض باش يبان ليا ديك الحافه. وهنا هاد البلاصه التحتانيه هنايا غادي نديرها بالخضر. نزيد لها واحد العويد.
وندير لها عفوا الضوء الابيض بهذه الطريقه. شويه ديال الضوء حتى في العود. وهكذا نكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. نتمنى ينال اعجابكم. انتظرونا ان شاء الله في الفيديو القادم باش نخدموا مع بعضياتنا هاد لي دو غوز اللي بقاو لينا مع هاد الغيبون. في امان الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.